السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم عن الفيديو ده بردك مهم جدا لحاجات معينة، وهي عن الزواج، وايه هو الزواج العرفي، وازاي نقدر نثبت الزواج العرفي. الزواج العرفي ده ليه حالتين. الاول احنا نعرف يعني ايه الزواج العرفي. هو زواج بيبقى شرعي، بيتعمل عند المحامي، بيبقى فيه شهود وفيه اشهار وفي كل حاجة، يعني في إشهار وشهود، بس بيسقط إيه بقى الحقوق المادية للزوجة يعني. بس بقى عايزين بقى نعرف إزاي تثبت شرعا ويبقى ليها حق في كل حاجة، ميراث، ليها حق في نفقة، في الكلام ده. ليه حالتين. أول حاجة عدم وجود نزاع بين الزوجين، دي الحالة الأولى. والحالة التانية إذا وجد نزاع بين الزوجين. هناخد الحالة الأولى، وهو عدم وجود نزاع بين الزوجين. أول حاجة، بتتقدم الزوجة بطلب لمكتب تسوية المنازعات القانونية بمحكمة الأسرة، بتثبت علاقة الزوجية بينهم تمت بطريقة شرعية من حيث الإجابة القبول، احنا قلنا اهو، والشهود والإشهار. ماشي؟ يبقى احنا هنعمل أول حاجة، هي تروح تتقدم الزوجة بطلب لمكتب تسوية المنازعات القانونية بمحكمة الأسرة بإثبات علاقة الزوجية بينهم بطريقة شرعية. ازاي؟ من حيث الإجابة القبول والإشهاد والإشهار، اللي يبقى في شهود وفي إشهار، وبتتعمل عند محامي. بتبقى من 3 نسخ، نسخة معاها ونسخة معاه ونسخة مع المحامي. تنص المادة 17 من قانون الأحوال الشخصية رقم 1 لسنة 2000 على أن لا تقبل الدعوة الناشئة على عقد الزواج إذا كان سن الزوجة 16 سنة وكان سن الزوج يقل عن 18 سنة. اوكي، يعني لو هي سن، يعني ما تقبلش الدعوة اللي هي تروح تقدم الزوجة الكلام ده لو هي عندها 16 سنة والزوجة اقل من 18 سنة. بعد كده بيحصل استدعاء الزوج لإقرار الزيجة من عدمه والاعتراف بصحة التوقيع على العقد العرفي. هو خلاص بيعترف، خلاص بيقول انا وقعت وانا متجوزها عرفي. لا يستدعي تقديم وثيقة رسمية لإثبات العلاقة الزوجية ما دام الزوج اعترف ان العلاقة ديت صح، وبتقدم أصل العقد العرفي. دي خلاص احنا قلنا الحالة الأولى، ده اللي هو الزوج موافق وقال أنا أوكي وهي زوجتي والكلام دوت وأنا موافق بكل حاجة، وبتتوثق وبتبقى زواج، يعني زواج شرعي خلاص. الحالة التانية، احنا قلنا الحالة التانية اللي هي وجود نزاع أو إنكار الزوج للزواج، يعني ده الزوج قالك لا أنا مش متجوزها، دي كدابة. بيحصل بردك هي نفس الحاجات اللي احنا بنعملها، اللي هي بتقدم الزوجة بطلب لمكتب تسوية المنازعات القانونية بمحكمة الأسرة بإثبات علاقة الزوجية بينهم، وبتتم بطريقة شرعية من حيث بردك الإجابة والقبول والإشهاد والإشهار. بيبقى في شهود وفي إشهار، ومعمول عند بردك محامي والكلام ده. مش واحدة تكتب ورقة وهو يكتب ورقة ويكتب اساميهم وخلاص والناس تشهد. ما ينفعش، ده مش زواج عرفي، ده باطل. تثبت الزوجة الزواج بعقد عرفي من حضور الزوج، وهو بيقر بقى اللي كانت دي مراته ولا لا. بيستدعوه بقى، بيروح يقر ان الزوجة دي، واللي هو يقول انا موقع على العقد ده صح ولا لا. هو مثلا بيقول لك لا انا مش موقع، فبيقول لك بيروح ينكر الزوج ويقول لك لا مش توقيعي. بيروح متحول فين بقى؟ بيتحول التوقيع بتاعه على الطب الشرعي. بعد ما يتحول على الطب الشرعي بيقدموا اصل العقد العرفي. اصل العقد العرفي لما بيحصل اللي هو بيتقدم الطب الشرعي، وبيحصل اذا كانت الزوجه كدابه، يعني ده مش امضته، وطلع الطب الشرعي قالك لا ده مش امضته، الدعوه بتتشطب على طول. لو الزوج هو اللي كداب وهي امضته، بتحصل الزوجة على صورة نهائية من الحكم القضائي، وبيتم إثبات الزواج العرفي رسميا رسميا. يبقى احنا عرفنا اللي فيه حالتين للزواج العرفي، وفي حالتين. الحالة الأولى قلنا عدم وجود نزاع، اللي هو الزوج بيبقى أنا متجوزها ومش عارفة وبيثبته، وبتبقى زواج عرفي رسمي. والتانية احنا قلنا الحالة التانية اللي هي وجود نزاع وإنكار الزوج، اللي هي للزواج، اللي هو بينكر ويقولك لا أنا مش متجوزها، لا مش امضتي. بيتحول للطب الشرعي. لو هو صادق الدعوة على طول بتتشطب وما بقاش هي ليها حق. لو مش صادق، هو كذاب وهي امضته، بتحصل على حكم نهائي وبتثبت الزواج.
وبكده تعرفنا عن ايه هو الزواج العرفي، والقانون قال الحالتين ايه هي اللي بتبقى يعني موجودين في الزواج العرفي. ولازم يا جماعة لازم يكون تتكتب عند محامي، ويبقى ده تبقى شرعي. شرعي إيه إيجاب وقبول. هو الزواج إيجاب وقبول، بس لازم يكون فيه شهود، لازم يكون فيه إشهار. يعني يبقى فيه شهود ومعروف اللي دولت اللي اتجوزوا، ويبقى ماضيين والبطايق بتاعتهم. وبيبقى فيها 3 نسخ، نسخة عند المحامي، نسخة مع الزوجة، ونسخة مع الزوج. وبيبقى في شهود اشهار اللي هو بيقعدوا في حته، وبيبقى معروف اللي ده زوج وزوجه. مش بيقولوا بقى احنا متجوزين عرفي، هو بيقولوا زواج وخلاص، بس معروف ده اسمه اشهار، زي الزواج الرسمي بالظبط. بس اذا حصل نزاع زي ما قلنا بيتحول تتحول للقضيه، وتروح يعملها رسمي. طب هي ليه عايزه تعملها رسمي وهو موافق الزوج وقال انا امضيتي والكلام ده؟ لا، يعني مثلا اذا حصل مثلا حمل مثلا، فعايزه تقيد بعد كده ابنها او بنتها، فعشان كده بيدوا لها بعد كده يقول لك زواج عرفي رسمي، يبقى موثق منين؟ من المحكمه. اوكي، كده اتعرفنا على الحالتين. يا ريت الفيديو يعجبكم، لو عجبكم نعمل لايك ونفعل ونشترك في القناه ونفعل الجرس ونعمل الكل. ويا ريت يكون ان شاء الله عجبكم، وعرفنا يعني ايه هو الزواج العرفي، وعرفنا ازاي الزوجه تطلع يعني اذا كان الزوج يعني اذا كان زوج مضى ولا ما مضاش، وبيتحول لو هو قال لا، ولو هي طلعت كدابه بيتحول بيروح يعني بتتشتم الدعوه. لو هو طلع كداب بتبقى بتاخد هي زواج يعني شهاده رسميه او زواج عرفي رسمي. اوكي. امتى ما ينفعش اللي هي تقدم الدعوه؟ لو هي الزوجه عندها 16 سنه والزوجه اقل من 18 سنه. ماشي، تحيات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.